ناس كتير بتسأل نفسها ازاي حريق في مبنى واحد يعطل الانترنت والتليفون في نص البلد. خلينا نرجع شويه بالزمن ونعرف هو في عهد مين اتبنى ومين اللي بناه. في سنة 1927 في عهد فؤاد الأول تم افتتاح سنترال القاهرة المركزي في شارع الملكة نازلي اللي هو دلوقتي شارع رمسيس، وعمل أول مكالمة بتليفون إريكسون فضي سويدي الصنع، وكان الهدف ساعتها من المبنى تنظيم الاتصالات الأرضية داخل القاهرة وربط مصر بالعالم. واتبنى في رمسيس تحديدا عشان يكون قريب من المحاكم والبنوك والسكة الحديد، لحد ما وصلنا لأواخر السبعينات تحديدا في عهد الرئيس السادات. ومع الثورة العالمية في الاتصالات طرحت فكرة لتوسيع البنية التحتية للمبنى، وبالفعل شركة الهيئة القومية للاتصالات مع المصرية للاتصالات بالتعاون مع شركات عالمية زي سيمنز والكتل الفرنسية، وافتتحوه رسميا في اوائل الثمانينات في عهد الرئيس محمد حسني مبارك. كان مشروع قومي للاتصالات الحديثة، ويعتبر المبنى ده من اهم مباني الاتصالات في مصر. الحريق ممكن يكون سبب مشاكل كتير في الاتصالات، بس اهم شيء الناس اللي اتصابت ربنا يشفيها ويرجعها لاهلها سالمين. ولو وصلت لهنا افتكر دايما ان لو كل الناس مش بتحبك احنا هنا بنحبك.